عليكم متابعي قناة مطبخ لاله وبناتها. اليوم باذن الله غادي نقدم لكم الحوت كيجي بحال ال boîte ديال السردين بنكهه المطيشه، رائع ما نعاودش لكم. الوليدة نعم. هادشي تبارك الله كبر غزال ما شاء الله. الراحة هذا السردين معلب بمطيشه بحال الحك ديال المطيشه. تماما، عرفتي الريحة ديالو طالعه، اللهم بارك، تبارك الله كيشبه ليه. هائلة. صافي الريحة تقول الورقة ديال ورقة سيدنا موسى. ايه الرمل. تبارك الله ما شاء الله تبارك الله. والبريكه حتى هي البليسه، البليسه الله يعطيك الصحة تبارك الله. صحتكم صافي وراحتكم. كتحسي براسك راكي خارجه للطبيعة. يلا بقاو معنا مشاهدينا باش تشوفوا ان شاء الله المقادير والطريقة ديال التحضير باذن الله، والصحة والراحة. صحتكم وراحتكم. السلام يلا على بركة الله. الوالدة غادي تورينا كيفاش كنحيدوا السلسول من السردين، ياك؟ السردين أييه. باش بحال هكا كيجي بحال داك ال boîte ديال السردين. السردين معلب. الله يعطيك الصحة. هادشي فين تعلمتيه بالسلامة؟ هادشي الخبرة منين جبتيها؟ جبتها من عند الوالدة الله يرحمها. الله يرحمها. الله الصراحة يرحمها مسكين. يلا الوالدة غادي تبدا كتاخدي السردينه، ياكي؟ اييه، كناخذ السرديله وكنقاها بحال ما هكا. يلا ورينا بشوية التفصيل. فهمتي، بحال ما هكا. نحيدو من هذيك الشكامه، كل واش كيقول ليها. المهم حنا كنقولوا الشكامه. خدمي لينا وحيده بعدا، ياك؟ عاد نكملوا شي الاخر. اييه. يلا خدمي لنا شي وحده تكون نيت مهوره. مهوره هي. هي هذيك. يلا باش نتبعوا معاك الطريقة مزيان حيت راه ماشي ساهله. هبطي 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 شوية لتحت. هكا كنوركو على الراس بحال ما هكا ونجرو هاد، نجرو الراس ديالها. مصايرنا ديولها وكنحيدو ليها الديل ديالها بحال ما هكا. الديل ديالها. اييه. جي هنا وخدمي باش نشوفو مزيان. اذا دابا كيفاش غادي نحيدو السلسول؟ واخا كنوركو بحال ما هكا. بلاتي بشوية، عاودي ورينا صبعك فين خشيتيه من التحت. ها هو هاكاك مزيان. ها هو. وكتوركي عليها من الفوق. هي من الظهر ديالها وكنجرو. وكتجري تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة. هي شنو كنديرو من بعد؟ كتغسلوها. كنغسلوها نشلوها بحال ما هكا. الله يعطيك الصحة اللهم بارك. راه ماشي ساهل هادشي، راه تيبان ساهل. بحال ما هكا شتي كتولي نقية. وري كتغسلها. تبارك الله ما شاء الله. وقفيها. لا وقفيها محلولة من الوسط. وريها من الوسط خاوية. خاوية فاش السلسول. ها انتم شوف كي كتجي. وقفي تبتي. يلا سيري. نعاود معاهم اخرى. صافي ونحطوها هنايا كتسقطر. نحطوها تسقطر. صافي نديروها هكا. الله يعطيك الصحة. يلا عاودي معنا غير بشوية. كنوركو على السلسول. غير السلسول كيتقطع. اييه. وصافي وكتبداي تجري هذاك الاحشاء ديالها المصار مزيان. صافي كتلوحي داكشي تماك. كتقطعي تزيدي وكتقطعي حتى الديل ديالها. هي عاودي معنا بشوية. صافي وكنديروه كنغسلوه. غسلي. يلا ورينا دابا بشوية بلاتي. ها هانتوما شوفوا بحال هكا تخشي صبعك هنا كديري بحال هكا، يعني بحال هكا كتحكمي السلسول من جهة الراس وكتبداي كتضغطي بحال هكا بشوي بشوي. تبقاي توركي بحال ما هكا حتى كتحسي بها بحال رطابت، تحسي به تفك هو من الحوته. من الحوته من السرديله. وكنجرو. وكتجري. يعني خاصك تكوني ضغطتي مزيان باش يتجبد كامل ما يتقطعش. ما فيه لا اللحم لا والو. الله يعطيك الصحة. شوفوا كي كيخرج، هاري ليا شي كي كيخرج خاوي، كيخرج خاوي خاوي. تبارك الله ما شاء الله. صافي كنغسلوها. ندخلو الماء من هنايا مزيان وتحطيها كتسقطع. نعاود معاهم شي وحيده اخرى. زيدينا وحده اخرى، راه كاين اللي غادي شتي. صافي كتنقيها على باقي شي حاجة لداخل كنحيدوها. الله يعطيك الصحة. صافي نحطوها حتى هي تسقطع. نعاود معكم وحيده اخرى ثاني. يلا سير. كنوركو بحال ما اللي عرف راه يدوز. نوركو على السلسول. كتسمعي الطرق تهرس السلسول وكنجري كتجري كتدفعي. كنجرو. صافي فهمنا. الله يعطيك الصحة. صافي نحيد. يلا. كنخشيو صبعنا. نخشيو الصبع ديالنا بحال ما هكا ونبقاو نورقو. كنورقو من الفوق كنورقو بشوية بشوية، باش الصبع ما راه خشاتو من نخسروش. الداخل. ردوا البال. هكاك او هادشي اللي خصهم كنجرو يشوفوا. بحال هكا. وجروا زعما جري. شتي كي كيخرج السلسول. بالنسبة لك السرديل قاصح كتجي تخليه شوية في الماء، هو تخليه شوية باش في الماء باش يترخى. يرخى. باش يرخى. ولا كان داك السرديل اللي تيكون هاري ما تجيش فيه. لا لا، ما تجيش فيه. ما يكون سمعتو يعني السرديل يكون زوين وباقي جديد. هكاك، هذا هو اللي يجي غتصدق فيه. فيه الوصفة. الوصفة. هذاك الشيء باش يعرفوا. يكون السرديل جديد. هذاك الشيء. والله يعطيك الصحة. صافي نكملوا هنايا، تنكملوا الكمية اللي عندنا نديروها تسقطر، ومن بعد ندوزو معكم المرحلة الاخرى ان شاء ان الله. شاء الله. يلا على بركة غادي نقدموا لكم المقادير اللي غادي وطريقة يطيب فيهم، اللي غيطيب فيهم السرديل، ياك؟ يلا على بركة الله. شنو غنحتاجو؟ غنحتاجو ورقة موسى. شحال تقريبا؟ عندنا جوج وريقات. نحتاجو sauce tomate. sauce tomate اولا. هذه الباكيه صغيرة كلها شفتك درتيها. باكية صغيرة. باكية صغيرة. سنكتب لكم شحال القياس ديالها، غنخليها لكم اسفل الفيديو. وعندنا هنايا عندنا الثومه، هادو راه 6 ديال الفصوص. 6 دريسات تاع الثومه. محكوكين. محكوكين. شوية الملح. القزبر حبوب، الهريسه. هريسه. ها بالنسبة للكيسان شنو فيهم؟ عندنا كاس لاروب ديال الماء. كاس لاروب. كاس لاروب. كاس معامر تقريبا. كاس معامر. عندنا تقريبا اكثر من نص كاس ديال الخل، الخل الابيض. كاس شوية زيت. عندنا كاس ديال الزيت. مخلط ما بين البلدية والروميه. الرومية. على بركة الله. اذا شنو غادي نديرو دابا؟ دابا غادي نقدموا لكم. غنبداو بالماء، كبو، نزيدو الخل، الخل الابيض، نزيدو الزيت، نزيدو مطيشه، sauce tomate، غنزيدو ورقة سيدنا موسى، ورق الرند، نزيدو الثومه، نزيدو الملحة على حسب. تقريبا ورينا شحال غديري. ويشق عشق صغيرة. هاد الهريسه مالحة. هذا شنو هو؟ هذا القزبر حبوب. شحال غديري؟ جوج عويشقات صغار. جوج معالق صغار. جوج معالق صغار. غنزيدو الهريسه. شحال تقريبا درتي؟ جوج عواشق، جوج عواشق صغار. صافي مزيان. نحركوه ينسجم مع بعضياتو. ينسجم مع بعضياتو. غنستفو فيه السردين. يلا بسم الله. نشوفو الطريقة ديال التستيف. يعني طريقه عشوائية كيف ما درنا. كما درتي، ماشي ضروري واحد حدا. كما درتي لي. صافي. كيجي بحال في العولاب. كيجي يعني معلب معلب. اييه. تبارك الله راه صديقه عندك تبارك الله. فايت من هذاك اللي كيكون معلب. معلب. انت شي دارك مصوبه على يدك وعارفه شنو فيه. شنو فيه. يعني ما تخافي من حتى شي حاجة وما ليش مده طويلة وهو مصاوب. حتى لو يزيدوا شوية ديال الزعتر يزيدوا، ما كاين حتى مشكل. الزعتر يكون مطحون. الزعتر حتى هو كينسم. ولا الحامض، ياك كاين اللي كيبغي يزيد الحامض. يزيد الحامض. طرنشيات. صافي تحركي هكا شوية. زيدي لقدامها شوية هكاك. صافي وكنديروه يطيب فوق البوطه تقريبا نص ساعة. نص ساعة على نار مهيله. على نار مهيله. انا بغيت ندير واحد الحركة ياك جائز بحال هكا وندير هكا. هكا نسقيوهم من الفوق، واخا هو راه غادي كلشي يطيب تبارك الله، كلشي غادي يشرب هاد البنه. شي كيجي الروا ديالو خاتر. تبارك الله. كيجي الله بحال يعطيك ديال العلب، بحال مطيشه المعلبه. بحال السردين اللي مع المطيشه. اللي مع المطيشه. الله يعطيك الصحه. تبارك الله تحرك. هنا من بعد ما طاب لينا الحوت نقدموه ان شاء الله بالصحة والراحه. اللهم بارك، تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. شوفوا لي الختوريه كي دايره، شوفوا لي، شوفوا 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 الريحة، يا سلام، اللهم بارك. ريحه عاطيه تبارك الله. تبارك الله، الله يعطيك الصحة الوالده. ان شاء الله ندوزو للتقديم. ان شاء الله. يلا بسم الله على بركة الله. بسم الله. سير على الله. غير بشوية على الحوتات، شوية على السريديلات على اللعب. بسم الله بسم الله بسم الله ما شاء الله بسم الله. ونرافقوه. شي ريحه تبارك الله، ريحه تبارك الله كي دايرة. تبارك الله ما شاء الله. شوفوا شوفوا ليا مريقه كي خاطره تبارك الله. شوفوا شوفوا طاب على حقه وطريقه. تقريبا من بعد 30 دقيقة نعاودو نقلبوه الا مازال خاصو شي شوية. اي شوية طياب ترجعيه صافي. يعني هذا بلاتي، هذا هو الشكل اللي خاصكم تحصلوا عليه بحال هكا. كيكون بحال يدغمر بحال هكا. يعني من توصل لكم هذه النتيجة عرفوا بلي راكم وصلتوا للحوت السردين المعلب. تبارك الله ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. يلا سيري. وهنا باش كنرافقوه، كنرافقوه بشلاضه. اييه هنا عندنا شلاضه الزيتون. شلاضه تبارك الله. هذه الشلاضه راه لحناها ليهم في القناة. دخلوا القناة راكم غادي تلقاوها منوعة صحية. اللهم بارك على بنا فيها. هنا عندنا الزيتون هنايا ما بقاش منه بزاف حيت بنين وكليتوه. هذا راه مشرمل، درنا له شرموله في الدار، زيتون بلدي وشرموله في الدار. غادي تلقاو ان شاء الله الفيديو ديالو حتى هو في القناة. ايوا نخليك الوالدة تكملي على خاطرك. هنا متابعين هذا هو الشكل النهائي. زينة في الحامض. تبارك الله ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. كنرافقوه بالحامض. كنرافقوه بالحامض. الله يعطيك الصحة. كيجي هائل تبارك الله، لا مذاق ولا نظره ولا. تبارك الله ما شاء الله، الله يعطيك الصحة. صحتك. يعني كيبان نيت راه boîte ديال السردين بالمطيشه. الله يعطيك الصحة الوالدة، الله يخليك لك الوليدات. الصحة والراحة. الله بصحتكم وراحتكم متابعينا، نتمنى يكون عجبكم الطبق ديال هذا اليوم. الوالدة متابعينا هذا هو الشيء هي وقرب لينا هنا. الله يعطيك الخير. تبارك الله ما شاء الله تبارك الله. حطي غير بشوية نشوفوا هادشي كي داير الطياب. تبارك الله. ها هو طيب، الله يعطيك الصحة. تبارك الله ما شاء الله، بالصحة والراحة، صحتكم وراحتكم. رائع تبارك الله. باين باين كلشي باين. اللهم بارك.